السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة لاباس. جيتكم فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله، وبصحتكم الشتا، الصحة والراحة خوتي خواتاتي. والله العظيم واحد الفرحة فينا، نقول لكم شي كيفاش عامله. جيت معكم الحريره السهلة والمهله ديالي، قدمت معكم الحريره وغادي نعاود لكم واحد الحريره واحدة اخرى صراحة بواحد الطريقة سهلة مهله، واللي ما يبقاش الواحد يعني يزرب دغيا الزربه. عندي هنا مطيشه غليتها في الماء وطحنتها، هي بقى عاد كيطلع منها الربو كما شفتوها. عندي هنا الحمص، وعندي هنا اللحم، وعندي هنا البصله الخضاريه كما شفتوها، ماشي البصله اليابسة. عندي هنا الربيع، الكرافوس والمعدنوس والقزبور، وعندي هنا الصلصه كما شفتوها. انتم اخوتي خواتاتي ساهله مهله ودغيا دغيا خوتي، وكتوجد يعني قولوا هكاك نص ساعة كتكون واجدة الحريره ديالكم اذا بغيتو تزربوا عليها دغيا دغيا ما شاء الله. المهم خليكم معايا انتم اخوتي خواتاتي. خويت معكم هنايا المطيشه ديالي، ديروا الكمية على حسب الطنجره ديالكم شحال كدير. هنا عندي زلافه ديال الربيع، عندي هنا الحمص كما شفتوا انتم اخوتي خواتاتي. هنا عندي هنا اللحم، عندي هنا اللحيمات. المهم اذا كانت عندكم العظمين ديروهم ماشي مشكل، بحال اللحم بحال العظمين كتجيني الحريره فيها اللحم الصراحة كتجي بنينه وكتجي زوينة. وعندي هنايا البصله الخضاريه غادي نطحنها في الحشور كما شفتوا، نطحنها خوتي خواتاتي. هي غنطحنها، انا قلت لكم اسهل حريره هي هذه، دغيا كتنطحن دغيا كتوجد دغيا دغيا. هانتوما خواتاتي غندير لها شوية ديال الماء وغنطحنها، وهذه غنحطها هنا على الطنجره كما شفتوا. ها هي الحريره ديالنا، ما كديش الوقت بزاف اخوتي، كتزرقوا عليها الطنجره كطيب بسهولة دغيا دغيا. هانتوما خوتي غادي نشعل معكم البوطه. هانتوما البصله انا ها هي واجدة، يعني ما كديش الوقت اذا كان عندكم الخدمة ولا عندكم شي حاجة دغيا دغيا ما فيهاش. هذه ها هي الملحة على حسب الذوق ديالكم. ها هو سكينجبير كما شفتوا. غندير القرفه خوتي، القرفه وجوج ضمات ديال الكنور. ها نتوما واحد ديال البقري، واحد ديال الحريره، جوج غنديرهم بجوج بيهم. هانتوما خوتي غادي نشعل معكم البوطه. هانتوما البصله انا ها هي واجدة، يعني ما كديش الوقت اذا كان عندكم الخدمة ولا عندكم شي حاجة دغيا دغيا ما فيهاش. هذه ها هي الملحة على حسب الذوق ديالكم. ها هو سكينجبير كما شفتوا. غندير القرفه خوتي، القرفه وجوج ضمات ديال الكنور. ها نتوما واحد ديال البقري، واحد ديال الحريره، جوج غنديرهم بجوج بيهم. هانتوما عملت القرفه نتوما وهاد الضمات ديال الكنور جوج، وغندير جوج مغروفات ديال الصلصه، جوج مغروفات اخوتي ديال الصلصه وصافي. واذا كانت عندكم السمن حتى هي زيدوها. هانتوما الماء هذا يعني شلت الماء اللي عندي في ليا، هي هذيك الماء اللي غادي ندير. هانتوما اسرع حريره حسب الانسان اللي خدام ولا شي حاجة، يعني دغيا دغيا. هانتوما خوتي الحريره ديالي وجدات، غنبان لكم شي مزيان اخوتي خواتاتي كما شفتوها. هانتوما كما شفتوا هانتوما خوتي واجدة الحريره ما شاء الله. كما عملت لها شي طحين، زدت لها الماء شوية ديال الماء وسخونين اخوتي، طيبتهم عاد زدتهم معاه. هانتوما كما كتشوفوها فيها كلشي ما شاء الله. ودابا غنزيد لها غير الشعرية، غندير لها غير الشعرية والطحين. هانتوما غندير مغروفه ديال الطحين. حسب نتوما شحال بغيتو ديال الطحين ديروا فيها. الا بغيتو تزيدوا لا شيشة زيدوها، لا انا ما ندير هذه ديال الطحين اخواتي، ما غندير لا حتى شي حاجة. نتوما حتى ما هانتوما كما شفتوا، هانتوما خوتي واجدة الحريره ما شاء الله. ما عملت لها شي طحين، زدت لها الماء، شوية ديال الماء وسخونين اخوتي، طيبتهم عاد زدتهم معاه. هانتوما كما كتشوفوها فيها كلشي ما شاء الله. ودابا غنزيد لها غير الشعرية، غندير لها غير الشعرية والطحين. هانتوما غندير مغرفه ديال الطحين، على حسب نتوما شحال بغيتو ديال الطحين ديروا فيها. الا بغيتو تزيدوا لا شيشة زيدوها، لا انا ما ندير هذه ديال الطحين اخواتي، ما غندير لا حتى شي حاجة. نتوما حتى ما شوية الدجاج غنعمل لهم بصيله ونعمل لهم الربيع اخوتي، ونجحرهم مزيان، وغنديرهم بالدجاج اليوم، وندير لهم شوية ديال الخس. صافي اخوتي اخواتاتي، هانتوما اخوتي عملت البصله وعملت شوية ديال الربيع وغنجحرها وصافي، ما غندير لها حتى شي حاجة. هانتوما اخواتي اخواتاتي كنقلي هاد البصيله، راه كاين اللي كيدير الحشوه باردة اخوتي، بحال شلاضه كيديرها وكيعمر بها البطبوط، حتى هي كتجي مزيونه، ولكن انا وليداتي ما كياكلوهاش هكا، هذاك الشيء كندير لهم الحشوه فيها الجداد. هانتوما كنخليه حتى كيطيب مزيان وصافي كنعمر الحريره ديالي. هانتوما درت لها واحد شوية ديال الربيع خضر باقي، معدنوس والقزبور، يعني عندي معدلين باش كنزيدو منها باش كتجي واحد الريحة زوينة. ها هي الحريره ديالنا واجدة، هانتوما كيفاش كتجي ما شاء الله، كتجي مزيونه. ونطيح لها الشعرية دابا، كنستناها شوية طيب وغادي نطفي عليها، ايوا غادي نعمر البطبوط ديالي وصافي. ها هو الفطور ديالي واجد. هانتوما خواتي خواتاتي نشكلو نحلو بحال هكذا. هانتوما كيزلقوا مزيونين الصراحة. هانتوما غزالين ما شاء الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، هذه هي الطويلة ديالي خوتي خواتاتي اللي وجدت على الفطور. وجدت معكم الطويلة ديالي المتواضعة. انا قلت لكم ديما كندير واحد الحاجة وصافي اخوتي، ما كنديرش لك معجنات بزاف بزاف في الطبلة ديالي، لان ما كيتكلش اخوتي، كتبقى غير النعمة كتضيع. الانسان يدير حاجة وحده ياكلها. وانتم عارفين هادو هما بريوات عندي في الفريكو، يعني كنسخنوهم وصافي. هذا عندي هنا flan، هذه الشباكيه والتمر. ها هو التمر، ها هي سلو اللي بغى ياكل. عندي هنا الحليب والعصير. كنت غنشارك معكم الطبلة ديالي. عندي هذه الحريره ديالي هي اللي درت معكم اخوتي خواتاتي. الحريره ديالي اللي وجدت معكم هي هذه. ها نتوما تشوفوا كيفاش كتجي روعه وكتجي غزاله ما شاء الله. نتمنى منكم الفيديو ديالي يعجبكم، وتحياتي لكم، تحياتي للجميع الاخوات والاخوة. وهذا هو الفيديو ديالي وهذا هو الاخر ديالي. نتمنى منكم يعجبكم خوتي خواتاتي. وهذا هو البطبوط ديالي اللي وجدت معكم اللي عمرته. ايوا هي هذه. يعني flan انا ما كنزلوش اخوتي، كنزل غير اللي بغاة دابا، انا كناكلو صراحة السحور. ونتمنى منكم يعجبكم الفيديو ديالي. تحياتي لكم، تحياتي لخوتي كاملين بهم، وشكرا لكم. هذه هي الطويلة ديالي متواضعة، نتمنى منكم تعجبكم. وهذا هو العصير ديالي، يعني التشين وصافي اخوتي، والبنانه والتفاحه. وبغيت نشارك معكم اليوم الطويلة ديالي كيفاش كتكون. هي هذه اخوتي عادية. خليكم على خير وتوصلوا حتى لهاد المرحلة. ما تنساوناش من اللايكات وال partage فضلا وليس امرا. والله العظيم اخوتي شوفوا هاد الحريره كتجي غزاله، واخا فيها الزربه، ولكن قسما بالله لا كتجي فنه. يلا اخوتي خواتاتي مع السلامة، وخليكم على خير وبخير. نخوي معكم شويش باش تشوفوها. هانتوما نتوما زلافه هي هادي. هانتوما خوتي كيفاش كتجي، والله الا كتجي روعه، كتجي غزاله ما شاء الله. نتمنى منكم فيديو ديالي يعجبكم ديال الحريره والبطبوط معمر. ايوا صافي اخوتي، هذا هو الفيديو ديالي متكامل، ومع السلامة وخليكم على خير وبخير، وشكرا على الحضور ديالكم، شكرا على اللايكات ديالكم، partage، شكرا خويا السي محمد، شكرا لك بزاف بزاف.